السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ احنا النهاردة كده عند عم شوقي، شايفين بقى القماشات الجديدة اللي هو جايبها؟ عنده بقى جميع القماشات، عنده ب20، عنده ب25، عنده ب30، كل حاجة ولها سعرها. الملون اللي احنا شايفينه ده بكبع ب20، والتايجر ده والغوامق والنبيتي ده المتر من دوت ده كل الناحية دي ده كان المتر ب30 جنيه، انما الستانات والحاجات اللي احنا صورناها زي الاسبوع اللي فات كان في منها ب20 وفي ب25 جنيه. هنتفرج ونشوف الفيديو مع بعض كده. بصراحة كان عنده تشكيلة قماش حلوة زي ما انتوا شايفين كده يا بنات، القماشات كلها تقيلة وانواعها كلها فيها، تنفع بناطيل، تنفع بلوزات، تنفع مفارش، يعني كل حاجة تمشيها، وفي حاجات تنفع سواريه، يعني كل حاجه وتمشيها زي ما انت عاوزه. دي المقلمه دي قماشتها خفيفه شويه، ان دي 20 جنيه، القماشه دي 20 جنيه، لكن اللي احنا شفناه في اول الفيديو اللي هي الغوامه والحاجات دي كان المتر ب30 جنيه. ده نوع ايه القماش ده؟ ايه دوت تعبان، مش عارف نوع. بس طب والستانات والحاجات اللي هنا دي بكام؟ دول ب20. اي حاجه ب20؟ اه، انما من اول ده كده. اه ده بكام؟ دوت ب25. ده ب25 لغايه هنا الاخر، ل25. اه، انما هنا بقى ب20. اه طيب، ودي ماشي. ب20. ايوه الستانات دي ب20 انا عارف، ودي كمان ب20. دي لا، دي ب25. دي ب25. ودي ماشي. ده كل القماشات دي كلها ب25 جنيه، ده ب20 جنيه. اهو احنا عند ام شوقي اهو، قلتي ده ب25 البني ده، قال ب25. اه ب25 جنيه المتر اهو، زي ما انتوا شايفين الاشكال كلها اهيت قدامكم، في الحاجات اهي شايفين القماشات كلها اهي ب25 جنيه المتر عند عم شوقي. ادي كل الالوانات اهي، الوانات جديده كلها اهي.